هنكمل المحاضرة centripetal acceleration أو التسارع المركزي. أنا عايزك تتخيلي إن أنا عندي دايرة، تمام، وفي النص القطر بتاع الدايرة هنا بالنص كده، أو السنتر بتاع الدايرة أنا رابطة جسم أهو بخيط، والجسم ده بيلف كده في اتجاه الدايرة دي، تمام. ده اسمه centripetal acceleration او التسارع المركزي. ايه اللي بيحصل؟ قالك centripetal acceleration او vector it's acceleration directed toward the center of the circular pulse. يعني بمعنى اصح عندي جسم بيلف، شايفين بصوا اه تمام. عندي جسم بيلف حوالين المركز بتاع الدايرة بتاعتي. طيب، بيرمز لها بالايه centripetal acceleration AC، بتساوي مربع السرعة مقسوم على نصف قطر الدايرة. تاني، centripetal acceleration أو ال AC بنحسبها ازاي؟ مربع السرعة مقسوم على نصف القطر بتاع الدايرة اللي احنا شغالين فيها. المثال بتاعي بيقولك estimate acceleration of a car. أنا عندي سيارة it goes around a curve، بتلف. ادي عندي سيارة ماشية، بصوا كده بالاتجاه ده اهي، سيارة اهي وماشية كده كده اهي، ماشية في منحنى النصف قطر بتاع المنحنى ده 20 متر، تمام. وقالك هي ماشية بسرعة 10 متر في الثانية، ماشية بسرعة 10 متر في الثانية. احسبي الاي سي بتاعتها بقى بكل بساطة. هحسبها ازاي؟ القانون بتاعي هكتبه الاي سي او السنتريبيتال اكسلريشن بتساوي الفي تربيع مقسوم على نصف القطر. الفي تربيع هو قال 10 متر في الثانية تربيع تبقى ب100 اهي، والار او الراديوس طلع 20 متر، وخلاص طلعناها طلعت 5 متر في الايه في الثانية تربيع. هنا نفس الحكاية، بيقولك حشرة على حافة بتاعة spinning record that has a radius، او حشرة على حافة خيط تقريبا الراديوس بتاعك الار بتاعتي طالعة 15 من 100 متر، تمام. طب والسرعة نص متر في الثانية. نفس الحكاية بالظبط، ادي القانون وعوضنا في القانون وطلعنا الرقم مظبوط وسهل خالص. ازاي؟ انواع الحركة، عندي 3 انواع من الحركة: زيرو موشن او زيرو فيلوسيتي، وهنا ما فيش حركة اصلا. يونيفورم موشن، كلمة يونيفورم موشن يعني حركة موحدة، حركة موحدة. يعني انا بمشي متر في الثانية، يعني بعد ثانية هبقى مشيت متر، بعد ثانيتين 3 متر، بعد 3 ثواني 4 متر، بعد 5 ثواني 5 متر. دي اسمها يونيفورم موشن او كونستانت فيلوسيتي. يونيفورم اكسلريشن او تسارع موحد برضو، يعني الاكسلريشن بتاعي بيزيد بشكل موحد. احنا هنشوف دلوقتي انواع الحركة مع بعض. اول حاجة هندرسها الزيرو فيلوسيتي، the simplest type of motion، هو ابسط نوع من انواع الحركة. ودي الموشن دي احنا بنعملها واحنا نايمين. ازاي؟ ما بتحركش، زيرو موشن. the object has no velocity، السرعة ما فيش سرعة. it's never move، الكرسي بتاعي واقف مكانه ما بيتحركش، زيرو velocity. the position of object relative to some difference it's constant، البوزيشن بتاعي ثابت. ركزي معايا هنا هتعجبك اوي الكونستانت فيلوسيتي. بص ركزي معايا هنا كده اهي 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 اهي، بصي كده شايفة كلها قد بعض ازاي؟ the next simple type of motion is uniform motion. in physics uniform mean constant the object velocity doesn't change، تمام. يعني الاكسلريشن بتاعي بصفر. ليه الاكسلريشن بتاعي بصفر؟ لان الفي انيشيال قد الفي فاينل بالظبط، فالاتنين هيطلعوا صفر مقسومين على الوقت، يبقى هنا مفيش تسارع. لان انا قلتلك قبل كده التسارع مرتبط بتغيير الاتجاه او تغيير السرعة. الكونستانت فيلوسيتي لا بغير اتجاه ولا بغير ولا بغير سرعة. طيب، هنا جايبلك السلوب او ممثلك اهو، هنا عند 1 اهي، 2 اهي، 3 اهي، 4 اهي، دي الكونستانت فيلوسيتي. لو انا عايز احسب السلوب بتاعي او عايز احسب الميل بتاعي اهو طلع رقم عندك اهو. الكونستانت فيلوسيتي
if an object move faster the line has larger speed so the graph has steeper slope. يعني بمعنى اصح، بصي هنا الكيرف ده عامل ازاي، طب بصي الكيرف ده عامل ازاي، طب بصي كل ليه قال لك كل ما يزيد السرعة بتاعتك كل ما الكيرف بقى ستيبر، بقى الكيرف بقى ستيبر او بقى حاد اكتر من الاول. ادي كيرف ودي كيرف ودي كيرف. ايه الفرق بين الكيرف ده؟ سرعة الانسان، سرعة واحدة ست شايلة بيبي، هنا سرعة واحد راجل بيجري، هنا سرعة الحصان. فكل لما السرعة بتاعتي تزيد الاقي الكيرف بيتجه في الاتجاه ده، بيبقى more stable. constant acceleration او التسارع الثابت، التسارع الثابت. if we plot object versus time، انا حطيت الديستانس او المسافة في مقابل الوقت we get this graph، انا طلع لي الجراف اللي انتوا شايفينه ده. تمام. uniform acceleration is straight time the acceleration doesn't change. هنا التسارع مش هيتغير، ركزي معايا هنا كده، السبيد بيساوي الاكسلريشن مضروبة في التايم. بتكلم على constant acceleration لسه. the next type of motion is uniform acceleration in a straight line. انا عندي يعني تسارع موحد في خط واحد بس. acceleration doesn't change so that object speed is proportional to elapsed time. يعني السرعة بتاع الجسم بتتناسب تناسب طردي مع الوقت. طيب ركزي هنا كده. a common example is free fall. السقوط الحر هو اشهر مثال للكونستانت acceleration. الفري فول هو اشهر مثال، او السقوط الحر هو اشهر مثال للكونستانت acceleration، او ان كل ثانية بتعدي عليها السرعة فيها بتزيد عن الثانية اللي قبلها. تمام. common example is free fall. free fall means that gravity is the only thing changing an object motion. الجاذبية الأرضية هي الحاجة الوحيدة اللي بتأثر على حركة الايه، الجسم. constant acceleration هنا برضو جايب لك ايه، ال A بتساوي ال V على ال T، ال A بتساوي ال V مقسومة على ال T. طب ال V دي بتساوي ال A مضروبة في ال T. if we plot speed versus time the slope is acceleration. لو انا حطيت التايم هنا وحطيت السبيد هنا الميل بتاعهم يبقى الاكسلريشن. for an object starting from rest. حلو، اي حاجة في العالم يقولك from rest يبقى ال V initial بصفر على طول. اي مسألة تجيلك في العالم يقولك start from rest يبقى ال initial speed او ال V initial بتاعتي بصفر، لان انا بدأت منين، بدأت من الصفر. for an object start from rest V initial equal 0. اهي سهلة خالص. تمام. طيب ركزي معايا هنا بقى كده، انا هتكلم عن الافريج سبيد with acceleration واحدة واحدة. الافريج اللي هو متوسط، المتوسط دايما بيساوي مجموع الحاجات على عددهم، ال V initial زائد ال V final مقسومة على 2. طيب ال V initial زائد ال V final بتساوي ايه؟ احنا قلنا ان ال V بتساوي ال A مضروبة في ال T اهي، فانا هشيل ال V دي واكتب AT، بس انا حطيت صفر عشان هي كانت في وقت راحة او كانت في ريست. ال V final اهي ال A في ال T، اذا ال V طلعت بتساوي نص ال A في ال T. تاني واحدة واحدة لو سمحتي، ركزي لي في المعادلة دي والمعادلة دي. اقري معايا، ال V average يعني متوسط السرعة، ومتوسط الحاجة بيساوي ايه، مجموعهم فوق على عددهم تحت. فانا فوق جمعت الانيشيال زائد الفاينل على عددهم اللي هو 2 تساوي ال V initial. مش انا لسه قايلالك الاوبجكت اللي بيطلع من الستارت ال V initial بتاعته بصفر، فانا هشيل ال V initial دي اهي اهي واحط مكانها صفر. طب ال V final ضربت ال A في T، ما انا عارفة عندي قانون بيقولك ال V بتساوي ال A في T. طيب انا هنا بقت نص ال A في T، يبقى ال V average بتساوي نص ال A في T، متوسط السرعة يساوي نص الاكسلريشن مضروب في الوقت وده قانون مهم جدا هنحتاجه.
The distance for accelerated object is average speed multiplied by the elapsed time. طيب مش انا عندي ال V بتساوي ال V average نص ال A في ال T. ماشي، واحدة واحدة. انا ال D بتساوي ال V مضروبة في ال T. حلو قوي. وانا هعمل ايه؟ انا هنا هشيل ال V دي واحط نص في ال A في ال T، وانا اصلا مضروبة عندي T تبقى T سكوير. معلش ركزي معايا كده لحظة اهي. V average تساوي نص AT. طيب والدي بتساوي ال V مضروبة في ال T، فانا هشيل ال V دي واقول بتساوي نص A في ال T مضروبة في ال T. ال T في ال T تديكي T سكوير. مفهومة كده ولا نشرحها بطريقة تانية؟ لو ينفع اصور. يا رب بس يكون الصوت واضح. انا قلت ال V average بتساوي نص ال A في ال T. ده خلاص، ده خلصنا منه. طيب مش ال V بتساوي ال D مقسومة على ال T؟ طيب لو انا عايزة ال D يبقى ال D بتساوي ال V مضروبة في ال T اهي. اهي لو انا عايزة دي هضرب دي في دي، مقام وبسط زي ما احنا متعلمين واحنا صغيرين. ماشي حلو. ادي ال D بتساوي ال V مضروبة في ال T. هشيل ال V دي واحط القانون ده. اذا ال D هتساوي نص A T مضروبة في مين؟ التي دي بقى هتنزل تحت اهي اهي تي اهي، والتي لما تضربها في التي هتديكي تي سكوير. بس اهي. جبنا المحاضرة من الاول خالص. معلش سوري. اهي يبقى ال دي بتساوي ال V average مضروبة في التي. هشيل ال V average واكتب نص A T ومضروبة في T كمان، يبقى طلعت عندي T سكوير. فبيقولك ايه؟ بيقولك ان دي بتتناسب طردي مع T سكوير. تتناسب المسافة تناسب طردي مع مربع الزمن. تتناسب المسافة تناسب طردي مع مربع الايه؟ الزمن. هنا جايبلك مسألة جميلة قوي. بيقولك ايه؟ احمد is waiting a stop light when it finally turned green. احمد accelerated from rest rate of 6 meter per second square for time of 4 seconds. determine displacement. الله، حلو قوي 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 الكلام ده. ال V initial بتاعتي 0 وال V final بتاعتي 6 متر والتايم بتاعي 4 ثواني و1/10. اعرف احسب الدي؟ اه حلو اوي. احنا واخدين القانون بتاعنا بيقول ان الدي بتساوي نص ال A في T سكوير. ال A هو كاتبها لك 6 وال T كاتبها لك 4، يبقى نص في 6 في 4 1/10 تربيع. طلعت المسافة بتاعتي 50 و4/10 متر. هنا جايب لي نفس المسألة بالظبط، جايب لي الاكسلريشن وجايب لي التايم وقال لك احسبي الدي. نفس الكلام. طيب هنبدأ هنا في دراسة حاجة جديدة اسمها الفريكونسي. يعني ايه فريكونسي؟ يعني التردد. كلمة فريكونسي معناها التردد. يعني ايه التردد؟ قال لك التردد هو عدد الاحداث اللي بتحصل في وقت معين، عدد النبضات او عدد الدورات اللي بتحصل في نفس الوقت. يعني مثلا خلينا في اللي هنا دي، من هنا لهنا اهي
اهي من النقطة دي للنقطة دي، من البداية دي للبداية دي اهي، دي اسمها بيرود او اسمها دورة. طيب بيحصل لي كام دورة في الثانية؟ اهو ده التردد بقى. يبقى التردد it's a number of event per a given amount of time، عدد الحاجات اللي بتحصل في وقت محدد، وبيتم قياسه بوحدة اسمها هيرتز. طب يعني ايه period؟ قالك it's amount of time between two events unit seconds، يعني هو الوقت اللي بين الحاجة اللي بتتكرر من البداية للبداية. طيب البيرود او عدد الدورات بيساوي 1 على الفريكونسي، يبقى الواحد على الفريكونسي بيساوي البيرود او الزمن الدوري. تمام. هو هنا مديني مسألة قالك عدد الدورات 10 والزمن بتاعنا ثانيتين، يبقى عدد الدورات مقسوم على الزمن هيدينا مين؟ هيدينا الفريكونسي او التردد بالايه؟ بالهرتز. اخر حاجة هندرسها هنا اسمها الماس او الكتلة. the third basic physical quantity is mass. تالت كمية فيزيائية اساسية او basic يعني هندرسها هي الكتلة. The mass of an object is basically a measure of how much matter is contained. يعني بمعنى أصح الكتلة هي عبارة عن قد ايه الجسم ده بيحتوي من المادة، الجسم ده فيه مادة قد ايه. عشان كده البالونة تلاقيها كبيرة بس خفيفة، ليه؟ المادة اللي جوه البالونة مش كتير. الحديدة قطعة صغيرة أوي بس تلاقيها تقيلة، ليه؟ كمية المادة جواها كتير. عشان كده الكتلة بتعبر عن كمية المادة في المحتوى بتاعك. This statement illustrates the sort of circular definition that arise when one tries to define fundamental concept. We know intuitively that a large body such as a locomotive has a large mass because it's composed of a great deal of material. يعني هو هنا بيتكلم فيما معناه يعني مثلا جسم كبير ومتحرك زي القطار مثلا، قطر بيتحرك، جسم المتحرك زي القطار ده بيبقى ليه great deal of material، فيه مواد كتير، فيه مادة كتير، فبالتالي بيبقى تقيل، وزنه بيبقى تقيل. ماس، هنتكلم عن الماس physical quantity اسمها الماس. عندي بقى سيستم انترناشونال بقى، النظام المترك بيقيسها بالكيلوجرام او بالجرام، النظام الانجليش بيقيسها بحاجه اسمها السلاج، حاجه اسمها الايه؟ السلاج. Mass is also measure of what we sometimes refer in everyday speech as inertia. الكتلة بتعبر عن حاجة احنا بنستخدمها دايما في حياتنا اليومية اسمها الانيرتيا. يعني ايه كلمة انيرتيا؟ انيرتيا يعني القصور الذاتي. طب يعني ايه كلمة قصور ذاتي؟ هقولك يا ستي قصور ذاتي يعني ايه، حاجة سهلة اوي وهتفهميها وهتعجبك جدا. دلوقتي لو انت واقفة في الشارع وفي ورق شجر كده في الارض وانت واقفة، فجأة جت سيارة كبيرة عدت من جنبك، ايه اللي هيحصل؟ شوية الورق دول هيطيروا شوية، والعباية بتاعتك هتتحرك كده ناحية اتجاه السيارة شوية. اهو دي الانرتيا، ده القصور الذاتي، دي القوة اللي مصاحبة لأي جسم متحرك. الانرتيا قوة مصاحبة للجسم المتحرك، علشان كده الجسم كل ما كان كبير كل ما الانرتيا بتاعته كانت عالية. Mass is not a common use in English system. انا مش بستخدم الكتلة في الانجليش سيستم. weight بستخدم الويت حاجة اسمها الوزن، حاجة اسمها الايه؟ الوزن. We can contrast two ideas. انا ممكن اوضح هنا فكرتين. When you try to lift a shopping car you are experiencing its weight. لما باجي اشيل السلة بتاعة المقاضي بتاعتي انا اقدر احس بوزنها. When you try to speed it up or slow it down you are experiencing its mass. لما باجي احركها لفوق او لتحت انا كده بحس الايه؟ الماس بتاعتها، الكتلة بتاعتها. يعني لو انا بدفع عربية التسوق للامام انا كده بشوف وزنها، لان في عجل وبتاع فوزنها خفيف وماشي معاكي في ايدك. انما طب فكري تشيلي كده، تقدري تشيلي السله بتاعه المقادي وانت في العسيم ولا في باندا؟ لا ما تقدريش تشيليها. ليه؟ لان اللي انت هتشيليه ده الماس، انما انا اقدر ادفعها بايدي طول ما انا ماشيه، ان اللي انت تدفعيها ده الايه؟ الوزن. بعد كده انا عندي شويه مسائل بعد اذنكم كلكم، انتوا 3 بنات، يبقى انا عندي 3 هوم وورك.
كل واحدة فيكم تكتب المسألة اهي، وتكتب لي القانون بتاعها، وتكتب لي الإجابة بتاعتها، وهصححهم. واللي هتجاوب كل الأسئلة صح هيكون ليها جايزة عندي. اوكي، احنا كده خلاص خلصنا أول محاضرة، الحمد لله رب العالمين.